بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 13 تشدید۔ پہلے اس سبق کو کمپلیٹ ہم نے ہجے کر کے ادا کیا، اب اس سبق کو ہم روانگی سے ادا کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اتا، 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 ازا، ازا، عزا، الله، إذا، أذا، الله، إذا، أذا، أثا، إثا، أثا، أسا، إسا، أسا، أصا، إصا، أصا، أدى، إدى، أدى، الله، عدى، عدى، أكا، إكا، أكا، أقا، إكا، أكا، أها، إها، أها، أحها، إحها، أحها، أعر، إعر، أعر، أخا، إخا، أخا، أبا، إبا، أبا، أما، إما، أمة، أوا، إوا، أوا، أفا، إفا، أفا، الله، إلا، ألا، أنا، إنا، أنا، الرا، إرا، أرا، أجا، إجا، أجا، أشا، إشا، أشا، أيا، إيا، أيا، ربي، ربي، ربه، إنا، إنا، إني، منا، مني، ثم، ولما، حبب، أحب، والتين، بالتقوى، الثاقب، سجاجا، في الحج، شح، مسخرات، صدق، تصدى، الدرجات، من الدمع، والذاكرين، الرحمن، نزل، فسنيسره، والشمس، نقص، والصالحين، فضلنا، والضحى، والطور، والطير، الطلاق، والظاهر، للظالمين، سعرت، يوفى، حقت، حق، رقبك، والذين، مما، أمة، فأمه، مسمى، جنات، والناشطات، والنجم، كورت، مطهرة، سيرت، يذكر،
ليدبروا ذريته مزمل مدثر على النبي يسمعون إليون يزكى من الطيبات إن الظن مد الظل شر النفاثات يحب التوابين رب السماوات أحط بسط بسطت نخلكم قد تبين أبدتم إذ ظلموا قد دخلوا إذ ذهب